بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم 21/12/2000 بداية الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحالات القديمة بنحب دائما نوثقها. تمام. لا بس انا ما راح عشاني. لا فاهم بس دائما ما هو الحالة اللي بفضل الله عز وجل الناس بتستفيد ورد يجيب غيره. الحمد لله. نعم. قبل قديش كانت الزيارة تبعك؟ قبل كورونا تقريبا. قبل كورونا 8 شهور صار له 8 شهور، شهر 2 1 تقريبا. 8 شهور تقريبا. شهر 2 واحد. بدأ يعني 8 يقول. شو كانت الشكوى؟ انا كان عندي مشكله آه. كان عندي سحر اللي هو سيطره وربط وحسد. بس انت شو كنت تشكي؟ انا اشكي وجع بطني اه و يعني كنت ما اقدر البنت ما كنت اقدر افضلها طلب. كنت على علاقة مع زوجتي. ما فيش اسمه ولا مشكلة. مع يعني كنت تحت السيطرة الكلية. وكانوا اهلك مزعجين من الموضوع، وكان عندك آلام في الجسم في المعدة وصلنا سحر 10 درجات ونص. نعم. فاحنا قرانا عليك وحددنا المشكلة. صحيح. وقلنا انه ما نقدرش نحدد انه المصدر ما حددنا. احنا ما نقدر نحدد. كل واحد شو بيقولوا مكة أدرى. أهل مكة أدرى بشعبها. فأما إحنا بنحدد الإصابة، يعني بنحدد إنه الشخص عنده إصابة وبنشيلها. فأنت حددنا إنه كان عندك مشكلة واضحة، وكنت يعني من الأعراض إنه آلام شديدة في المعدة وشبه توهان وانقياد غير مبرر. والحمد لله قرأنا وفكت الأمور تمام التمام. الحمد لله. لذلك اليوم أجيت أنت والإخوان. والنعم بدون أسماء بس مشان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.